السلام عليكم. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوفو كيفاش تكريي ان كونت باير لو بورتفوي باير وكيفاش تكونفيغوريه. دونك طلعه في البلاي ستور كيما راك تشوف هنا، دير تيليشارجي ودير اوفرير. اون فوا دير اوفرير غادي تجيك هادي دير ساين اب صاي، ومن بعد دير اغري. تري بيان. دونك اون فوا دير اغري غادي يجيك هاد لا بارتي. دونك هاد لا بارتي تري امبورطونت. دونك كليكي سور كليب كوبي تو كليك بورد صاي، ودير لها اون كابتور ديكران. داكوغ. ومن بعد وين تروح؟ دونك روح لا بارتي بلوك نوت. داكوغ. دونك ديرلها كولي هنايا ودير انجستري. داكوغ. ان تيتر دير عطيه ان تيتر باغ اكزومبل صاي. دونك اون فوا راها انجستري صاي، زيد ودير لا كابتور. اون فوا دير لا كابتور دونك تقد تفوت لا بروشين ايتاب واللي هي دير كونفيرمي اوتوريزي. هنا تختار ان كود بين. داكوغ. دير كرييت كود باغ اكزومبل، دير لومبرانت نتاعك. دي فوا هنا تفوت لومبرانت، دي فوا ما تفوتش. دونك الا ما خدمتلكش لومبرانت دير سكيب دي ستيب اللي جاي قاع تحت. هنا تختارها في النوار في البلون ودير دون. هنا دونك بصحتك راك كرييت لو كونت باير. شاوا خاص غير كالكو ريغلاج اللي هما. دونك تدخل هنا في الفوقه على لاغوش اللي وين كاين لو نيميرو تاع الكونت تاعك. دونك هذا هو النيميرو تاع الكونت تاعك. هنا دير ايميل. دونك ايميل ندير سيت ايميل. داكوغ. وتكتب الايميل تاعك. دونك حنا غادي نديروها دروك. دونك دقيقه. دونك اون فوا دير الايميل تاعك دير كونتينيو. داكوغ. غادي يزيطولك ان ايميل في لاباط ايميل تاعك. دونك هنا غادي ندخلو في الايميل. هاهي جات باير. داكوغ. غادي تكوبيي هذا لو شيفر دير له كوبيي، ومن بعد تعاود تولي هنايا ودير له باست تو كليبورد. غادي يقولك بصحتك صاي. دونك صاي فيريفينا الايميل. دونك التليفون ردوها بدراهم. دونك معليش سي با غاف. دونك هنا خصنا نعاود ندخلو في لابارتي هنا ريغلاج، تدخلو في فيريفيكاسيون. هادي تري امبورطون باش تولو تقدو تريسيفو دراهم وتونفوايو دراهم. دونك هنا وكان ما ديروهاش تريسيفو دراهم شاو يكونوا ليميتي. كي تونجستري غادي لا ليميت تكبر ويكون تاني لو كونت بلو سيكوريزي. دونك هنا جوست ديرو لو نون برينون دات دو نيسونس l'adresse exacte. وهنا il faut un passeport, une photo تاع الباسبور تكون باينه غايا، وخاصكم une preuve d'adresse. une preuve d'adresse اللي هي قادر تكون لا فاكتور دو تليفون تكون على اسمكم، ولا لا فاكتور ولا بلوتو لو ريليفي بونكار تاع كونت سي سي بي باسكو فيه مكتوب كتبه بالفرنسي وفيه لادريس، ولا ان ريليفي بونكار تاع ان كونت دوفيز، ولا تاع كونت دينار شاو تكون مكتوبه اون فرونسي. اون فوا تكون عندكم هاد لي دو بابي باسبور وريليفي كونت بانكار اللي فيه لا بروف دو لادريس، تزيفطوهم و يفاليديوكم لو كونت تاعكم. دونك هادي بور لي ريغلاج. دونك هذا هو لو كونت. هنا ترونسفير كي تبغي تصيفط باغ اكزومبل دراهم من باير لباير. داكوغ. حنا نتحقوها بزاف سي جوست لو باير، هادو كاع سي دي زوتر كريبتو موني. هادي هنا سي لو كور تاع لو بيتكوين. هادي هنا on peut voir هنا تاني لو كور تاع ليثيريوم. هادو سو دي كريبتو موني. داكوغ. حنا لو بلوز انتيريسون سي هذا، سي لو كونت اون دولار. داكوغ. هنا باغ اكزومبل كي تبغي تعمر الباير تاعك، تعمر البايسيرا، دونك سي بوسيبل. سينو كاين دوطر بلاتفورم دوك من بعد نوريهم لكم باش تزيفطو دراهم من الباير بايسيرا ولا من بايسيرا للباير باش عليها عليها وديرو ترانسفير تاع دراهم. دونك هذه هي. إلا كاش حاجة ولا بوزولي لي كيسيون و سلام.